مساء الخير. جئتكم بتوقعات شهر ديسمبر 2019. برج الحوت، هذا الشهر تكون لك الطاقة قوية. شهر ديسمبر يعني الطاقة إيجابية. المجموعة الثانية من برج الحوت، نبتون يكون يعني يقوي التعاطف والطاقة الجميلة، يعني يعطيكم الطاقة الجميلة والتعاطف مع الناس. تعيش هذا الشهر يعني تعيش كنعمة ربانية، يعني تجيك هذا الشهر نعمة ربانية من عند الله. قولوا آمين. أما المجموعات الأخرى يعني كامل تعديكم الحوت، برج الحوت، السعادة تغمركم حتى يوم 22 ديسمبر، يعني تكونوا في سعادة تامة بإذن الله. الشمس في القوس تكون فياض بالمشاعر، يعني الشمس لما تدخل القوس ديالك، القوس برج القوس، تكون فياض في المشاعر، بالحب، مغروم ومغرم، يعني تكون عندك مشاعر فياضة، انت تحب ويحبوك، تغرم ويغرم بك. كل هذا لبرج الحوت، ليكم إليكم هذه السعادة، فابشروا يا برج الحوت، كونوا متفائلين، وهذا يسعدك، هذا سيسعدك. مارس يعطيك الطاقة المثالية للحياة، يعني مارس يعطيك القوة والجدارة باش تصدم في الحياة هذه. الحياة غابة، انت القدر يعني يعطيك الشمس، ربي دالك الشمس دارها في القوس، تعطيك القوة. يعني هذا الشهر حظ، ربي يقسم الحظوظ، عطانا حظ هذا الشهر، كل برج يعطي له حظه، حظ الحياة وقوة، يعطيك قوة للتغيير، تحب تغير حياتك، تتقدم للأمام. ولكن أي تغيير، وش من التغيير اللي راه في بالك؟ يعني لو عندكم تغيير راكو حابين تديروه، هذا الشهر مناسب. اللي عنده يحب يرحل، اللي عنده حب يتزوج، اللي عنده حب يهاجر، هذا الوقت مناسب. أورانوس في الثور يعطي البرج الحوت مجموعة الأولى من البرج، يعني دي بروميي ديكون، يعطيك قوة للتجديد الحي، يعني التجديد جديد، حاجة جديدة، تحب تشوف جديد في حياتك، القديم خلاص كرهت منه، تحب تشوف جديد. يمكن تغيير سكن، وانا نقول بإذن الله يكون سكن اللي كنت تظن يعني هذا السكن أبدا نقدر نرحل، انت يعني كنت تقول أبدا أرحل أو أغير سكن، ليس لي حظ، فيمكن بإذن الله
يكون عندك تغيير للسكن في هذا الشهر. ويمكن التغيير يكون من يوم 22 ديسمبر، يعني من بداية 22 ديسمبر تكون أقوى للتحدي، يعني تكون عندك الطاقة هذيك. فينوس في برج الجدي تكون متفاهم، تكون يعني مليح، متفاهم مع الأقارب والأصدقاء أو الزوج الحبيب، الأولاد. تكون جذاب في الكلام. يكون عندك سفر في هذا الشهر مع الزوج. يمكن تسافر هذا الشهر مع الزوج، أو الزوجة تسافر مع زوجها، أو الزوج يسافر مع زوجته. ممكن. من يوم 21 ديسمبر الحب يكون فياض، الحب يغمرك، ويمكن تكون عندكم علاقة ثلاثية. يعني برج الحوت يمكن مجموعة منكم عندهم علاقة ثلاثية. المرتبطين تكون مشغول بالأحباب والخروج والتنزه، سواء مرأة سواء راجل كي نهضر. الشريك لن يكون في الأولوية بالنسبة لك، يعني انت الشريك هذا الشهر ما تكونش داير له حساب، ما يكونش في قاموسك، يكون معاك حاضر ولكن انت لا تبالي. هذا لا يمنع انك تحب الشريك، يعني مش ما عطيتلوش اهميه ولا تكون غايب عليه، مش لا تبيه يعني ما تحبوش، لا. او الزوج ما يحبكش، لا، يحبك، انت تحبي شريك. واذا كان راجل هو يحب مرته وتريد العلاقه الحميميه مع الشريك. يعني اذا كانت الزوجه تحب تدير العلاقات الحميميه مع الشريك، يعني في النهار تكونوا مشغولين، حد ما يعطي الأهمية الآخر، ولكن لما تكونوا مع بعضاكم في الغرفة تكونوا حابين العلاقة الحميمية، الزوج أو الزوجة. العزاب لكم الحظ حتى 20 ديسمبر، يعني من أول ديسمبر حتى 20 ديسمبر لكم الحظ في العلاقات الغرامية للمجموعة الأولى من برومي ديكون. باسكو دوزيام ديكون تخوزيام ديكون تقيسكم لا بروميير اني 2020. قد ما يتقرب العام قد ما يتقربوا المجموعات، الحظ يكون بكثرة لأول المجموعة الأولى من برج الحوت. نولي العزاب لكم حظ حتى 20 ديسمبر في العلاقات الغرامية للمجموعة الأولى. تكون لكم رغبة قوية للسفر، وهذا من مارس، باسكو مارس يقيس كوكبكم، يدخل كوكبكم، تجيكم رغبة في السفر إلى الخارج، تحبوا تسافروا للخارج. وفي هذا السفر ممكن تتعرفي أو تتعرف على شخص ما، يعني في هذا السفر تتعرفي، إذا كنت مرة تتعرف برجل، وإذا كان رجل يتعرف بمرأة، يعني عندكم فرصة يجيكم سفر، تروحوا ليترونجي. هذه نقولها لكم درك، تروحوا ليترونجي، سفر للخارج، ويلاقيكم ربي بمكتوب، يمكن يكون شريك الحياة للأبد. نقول لكم إن شاء الله تربحوا عليا وتربحوا على كلامي، وجبت لكم الطاقة الإيجابية إن شاء الله تقويكم، تعطيكم القوة، تتقدموا للأمام، ما تولوش للور، ما تشوفوش الماضي يكسر. كونوا أقوياء وتحتاوا المصائب والمشاكل،
وربي ان شاء الله يكون معكم ومعنا، وان شاء الله يدخل عليكم 2020 بالصحه والهنا، ونتمنى لكم كل الخير ان شاء الله والسعاده، وربي ان شاء الله ينصركم ويحفظكم ويعطيكم ما تمنى. ونقول لكم بوسه من عندي، والى اللقاء، الى الابراج القادمه.